اسمع كويس عشان اللي هتسمعه مش قصة عادية، دي حكاية ملك بدأ إنسان وانتهى أسطورة مرعبة. في أرض بين نهرين، أرض الحضارات الأولى بابل، كان في ملك اسمه النمرود. مش مجرد حاكم، ده أول واحد قال أنا فوق الكل، قوة، جيش، ذهب. لكن كل ده ما كانش كفاية. النمرود كان عنده هوس، مش بالسلطة، بالخلود. في يوم الحراس واقفين، السيوف في ايديهم، وفجأة عجوز متهالك يدخل القصر ومحدش يوقفه. وقف قدام النمرود وسكت. النمرود انفجر، انت مين؟ لكن الرد ما كانش بالكلام. العجوز أهان الملك، أهانه قدام الكل. في لحظة غضب النمرود قتله ورماه للأسود. دي النهاية؟ لأ، دي البداية. بعد أيام في نص الليل النمرود صحي على نفس العجوز واقف قدامه، نفس الشكل، نفس العينين. أنا مش بشر، أنا اللي هديك القوة اللي محدش وصل لها، أنا اللي هخليك إله على الأرض. وهنا الزمن وقف. النمرود ما رفضش وما خافش، بل وافق. ومن اللحظة دي اتفتحت بوابة ما كانش المفروض تتفتح. أول اختبار أقرب حد ليه. أيوة، النمرود قتله وأخذ العرش. أبوه قتل أبوه ولبس أول تاج، مسك أول خاتم سلطة، وقال جملة غيرت كل حاجة: نحن ملوك الدنيا. حروب وتوسع ودم. النمرود ما بقاش ملك، بقى إعصار، مدن بتقع، شعوب بتركع. لكن المشكلة إن الطغيان ملوش نهاية. الأرض ما بقتش كفاية بالنسبة له. قرر يعمل حاجة محدش قبله فكر فيها، يبني طريق للسماء. برج بابل مش مجرد بناء، ده كان إعلان حرب، أنا طالع للي فوق. في ليلة النمرود حلم بكوكب بيطفي الشمس وفارس بيكسره. صحي مفزوع. الكهنة قالوا طفل هيتولد، هيكون نهايتك. القرار قتل كل الأطفال. البيوت اتكسرت، الصراخ مالي المكان. لكن طفل واحد نجا، إبراهيم عليه السلام. اتخبى وكبر وكان هو الرد. إبراهيم دخل وكسر كل الأصنام وساب الكبير. وما سألوه قال اسألوا. لكن الغضب انفجر. جمعوا حطب، أيام وشهور، نار ما شافهاش بشر قبل كده، ورموا إبراهيم فيها. لكن المعجزة حصلت، النار بقت برد وسلام. النمرود قال أنا أحيي وأميت. قتل واحد وساب واحد، افتكر نفسه إله. إبراهيم قال رجع اللي قتلته، رجعه حي تاني، فسكت. وبعدين قال الله يأتي بالشمس من المشرق، هاتها انت من المغرب. وهنا اتكسر النمرود، رفض وكابر واستمر. فجات النهاية، مش بجيش ولا سيف، بعوض، ناموس. سحابة غطت السماء أكلت الجنود وهرب النمرود. لكن واحدة بس دخلت أنفه، ناموسة واحدة بس دخلت مناخيره. بدأ العذاب، سنين وهو بيصرخ، يضرب دماغه في الحيط لحد ما مات. أقوى ملك مات بأضعف مخلوق. القصة مش عن النمرود، القصة عن الغرور. لما الإنسان يفتكر نفسه فوق الكل، ساعتها بيبدأ سقوطه.